يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنبرين وبارك وسلم. اللهم نبر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنبرين وبارك وسلم. اللهم نبر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنبرين وبارك وسلم. اللهم نبر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنبرين وبارك وسلم. اللهم نبر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنبرين وبارك وسلم. اللهم نبر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنبرين وبارك وسلم. اللهم نبر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنبرين وبارك وسلم. اللهم نبر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة.